اجي تشوف معايا العجيبة الغريبه. شوف معايا اخويا، عرفتي شنو هو هذا؟ اجي تشوف معايا. فكرنا في ايامات زمان اخويا. 15، عرفتي شحال فيه؟ فيه 24 pièce. عندنا ال panaché وعندنا اللهم بارك بالليمون والمليح اخويا. ها انت شحال هذا اخويا؟ كدير ايطرو ونص ديال الماء، شافاك الله وعافاك. شي حاجة الهوج كاع. عرفتي بشحال؟ شحال اخويا محسن؟ paquet ولادات اخويا. شحال ال paquet؟ شحال اخويا؟ كتبيع ب 24 درهم، لا 20 درهم حتى هي لا، و15 درهم حتى هي لا، و10 درهم حتى هي لا. فيها 24 pièce، ايطرو ونص ديال الماء. عرفتي بشحال؟ شحال اخويا؟ وجوج ب 15 درهم. خدتي جوج ب 15 درهم. 15 درهم فابور، يعني 48 pièce في ايطرو ونص ديال الماء في ال pièce. فابور، اللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل. وكنحبكم في الله، وديما الجديد وديما السوبير. كنموت عليكم. تحية خاصة لخوتنا وحبابنا صحاب البلديه، كنموتوا عليهم وكنحبوهم في الله، وناس كيخدموا بجد وبنيه، واخا ما عرفت شنو نديروا لهم ما نكافحوش لهم داكشي اللي كيديروا. تحية خاصة لخونا وحبيبنا قرام، كنموتوا عليه. قطع الله يدير الخير.